حسن. حسن يا حبيبي، مروان برا وعايز يشوفك. يلا. إنا لله وإنا إليه راجعون. ادعي لها حسن، هو ده اللي باقي. كلنا رايحين، محدش فيها مخلد. الله يرحمها. الله يرحمها ويحسن إليها. أنا عايز أقول لكم على حاجة. أقول لكم على حاجة يا عمتي. أيوه قول يا نمنعين عمتك، أنا سامعاك. أنت قلتي إيه؟ إيه؟ امدال البيت الكبير لازم توقف تاني، ولا ايه يا حسن؟ اكيد. بكره الصبح ان شاء الله تشوف مهندس معماري ويجي يشوف مكان البيت. احنا عايزين نبني بيت كبير فخم يسعنا كلنا. اللي تقول عليه امر يا اخوي. انا مش بأمرك يا حسن، انا باخد رايك. تقلقش علي يا اخوي، انا هبقى كويس. يمكن اللي مهون علي انك جاري كتفك في كتفي. ابكي يا حسن، ابكي وصفي روحك. لا اله الا الله. الله يرحمك يا بابا، كنت دايما تحب تاكلنا معاك. ايه ريتك جنبي دلوقتي؟ أم حسين. نعم. ما تعرفيش مين اللي جاي يزورني؟ لا والله يا حبيبتي. إيه يا زينب ولا ريتال؟ بقالهم 3 أشهر ما جوش. لا أنا مش عايزة أقابلهم. يا حبيبتي قابليهم، ما تعرفيش ظروفهم إيه؟ الغايب حجته معاه. عندك حق. تعالي إن شاء الله اتكلي على الله وقابليهم. ماما يا حبيبتي. لا انا زعلانه منكم واخده على خاطري كده. تقعدوا المده دي كلها ما تسالوش عني؟ مش يمكن يكون جرالي حاجه؟ بعد الشر عليكي. الف بعد الشر عليكي. واحنا نقدر ننساكي؟ لا يا اخويا، كلامك الناعم الحلو المسكر ده كل بعقلي حلاوه كل. طب مش تعرفي الاول احنا جايين ليه؟ جايين ليه؟ طب ايه رايك بقى ان احنا جايين نقول لك خبر حلو قوي. لما جاب الغراب لامه يا اختي. ماما فرح شهد بكره. بتقولي ايه؟ فرح شهد بكره؟ اه والله يا حبيبتي زي ما بقول لك، فرح شهد بكره. طب هي ما جاتش ليه؟ عشان اخدها في حضني وافرح بيها. وعزت ما جاش معاكوا ليه؟ ما خلاص مروان خلص التصريح وانت اللي هتروحي له. مش عارفه اقول لك ايه يا مروان، دايما بتوعد وبتوفي يا حبيبي. ربنا يخليك لينا وانت رجلنا وضهرنا. كتر خيرك يا مروان. يلا بقى يا مشاهد، خلاص زغرتي بقى. ما اعرفش زغرتي يا بنت. ربنا يتمم بخير، الف مبروك. يا ما انت كريم، الحمد لله. يعني ايه حسن؟ لا وضح لي كلامك. لا ما انا لما اتكلم تسمعني. ايه اللي انت بتقوله ده؟ انت فين يا حسن؟ فين؟ يا ريتال بلاش كده، حسن هيتضايق. يتضايق يا زينب؟
انا لما اكلمه يسمعني، مش يقفل السكه في وشي. وبعدين انا مراته، يعني اهم حاجه في حياته. ماشي يا حبيبتي، بس افرضي ان هو قاعد في مكان مش عارف يرد عليكي او ما سمعش التليفون. ما هي بتحصل يا حبيبتي عادي. لا مش عادي، انت ما تعرفيش حسن قدي. يا حبيبتي بلاش تعملي كده، حسن هيتخانق. هو انت تعرفيه اكتر مني يا زينب؟ حسن ده انا عارفاه كويس قوي، عينه زايغه. عارفه انا لو غمضت عيني من هنا هيلف الناحيه التانيه ويلعب بديله. جوزي وانا عارفاه. عارفه يا زينب، انا لو طول اراقبه في كل حته هعمل كده. ما انت لو عملتي كده هيتخانق بجد ويروح مطلقك. مش هيقدر. ليه بقى؟ عشان على قلبه زي العسل. ربنا مجنون. هو انت فاكره اني مفيش غيرك يا اختي بيحب؟ طب انت عارفه حسن ونعيمه؟ هنبقى انا وهو حسن ورتال. تصدقي يا ريتال، حسن ده اللي وجبنا. الله يرحمه. مش فاهمه يعني ايه؟ تقصدي ايه يا زينب؟ مش بقصد حاجه. هتكلمي مين؟ هتصل بمروان ممكن؟ عماله تديني نصايح وانت رايحه تكلمي. اديكي قلقتي عليا يا ستي. والله انت فاهمه غلط، انا بس طلبت منه حاجه وهساله عمل فيها ايه. احب انا الستات المسيطره دي. والله العظيم انت فاهمه غلط. طب ما تفهميني يا زينب. انا راح امشي ورا مروان ولا هعرف اراقبه، ومش هعمل كده طول عمري. عارفه ليه؟ لانه ما ينفعش ان انا اقفش واقعد امسك له على الواحده، ولا هقعد اتعصب عشان هو ما ردش عليا التليفون واقعد زعلانه. مش هينفع. يوم داخل عليكي كده ان شاء الله وفي ايده واحده زي القمر يقول لك يا زينب انا اتجوزت عليكي. لا مش هيحصل، وانا متاكده من ده. ليه بقى ان شاء الله؟ عشان انا ومروان فاهمين بعض كويس، وبخليه يتكلم لغايه الاخر، مش بقفش عليه ولا بقعد ارد عليه السؤال بالسؤال زي ما انت بتعملي مع حسن كده. وعارفه الاهم من ده كله؟ ان مروان لما بيكون جنب زينب بخليه يحس ان هو احسن راجل في الدنيا دي كلها. عارفه يا ريتال، الست مننا لازم تعرف امتى تتكلم وامتى تسكت. هو انا ليه حاسه اني قاعده مع امينه يعني مرات السيد كده؟ ماشي تريقي علي، بس خلي بالك الرجاله احيانا بيحبوا الست امينه وسي السيد عشان بيحبوا الست اللي بتحترمهم وبتعزهم. جايز يا ريتال حسن يستحمل ان انت بتزعقي له، جايز يستحمل ان انت برضه بتقعدي تفرضي سيطرتك عليه، بس مش هيقدر يستحمل ده طول الوقت. صدقيني يا ريتال، انت لازم تغيري من طريقتك. انت عايزه تقولي ان انا زودتها شويه؟ بصراحه طب اعمل ايه؟ اكلمه دلوقتي واقول له انا اسفه يعني؟ لا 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 لا، ولا تكلميه ولا تتصلي بيه. انت تقعدي مع نفسك كده وتهدي، واول ما هو يتصل تقولي ها ازيك يا حبيبي، معلش انا كنت بهزر معاك وبتدلع عليك عشان انت وحشتني، بس مش اكتر من كده. ماشي يا زينب.